معقول يعني صورتي موجودة هنا؟ هيك اني حلوة. جيت على المول وفجأة لقيت هيك السيارة، ما ادري، لقيت صورتي موجودة. مساء الخير، مساء الحب، مساء العافية عليكم، وجمعة مباركة يا رب للجميع، جمعة خير وجمعة محبة. اليوم طلعت أهل، عاجبهم يجون على مول العراق. أول ما قالوا لي قلت لهم أحلى مكان وأحلى مول وأكبر مول حاليا عندنا إياه في بغداد. جينا نتونس، نتسوق، نسوي لنا shopping شوية. ما شاء الله اليوم اصلا ازدحام، تدرون انه يوم جمعة weekend، فحبيت هيك شوية نغير جو ويا الاهل، لان لهم حق علينا، مو بس اني اطلع. الحلو بالمول انه هنا كل الوكالات صارت موجودة عندنا، البراندات موجودة عندنا، العطورات الأصلية، كل ال brand من الوكالة الأصلي، وحتى الملابس. فاللي ما عنده وقت يسافر، واللي ما عنده وقت، واللي ما يقدر عفوا يسافر، فكل شيء صار موجود هنا، كل الوكالات. وسلامتكم.